سبحانك يا رب. نعم نعم. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر. الله أكبر. ما شاء الله. تكبير. ما شاء الله ما شاء الله. إنما أنت منذر من يخشاها. نعم الله. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. الله ما شاء الله. تخطب يا شيخ حركة الوجه الجديد ما شاء الله. الله الله هذا كرم عليك. نعم نعم. زدنا يا مولانا. أنتم في قلوبنا المستمعين. زدنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. نعم نعم. والرحمن الرحيم. ارحمنا يا رب. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ. الله أكبر. ما شاء الله. قال الله سبحانه إذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. اللهم زدنا إيمانا وتسليما. اللهم زدك يا حركة. ما شاء الله. الله الله. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ. الله الله. ما شاء الله. الله. بارك الله. الله العظيم مولانا. تقشعر بمقاماتك وقراءتك الجلود وتلين بهم إلى ذكر الله وقلوب إلى ذكر الله. ما شاء الله. سبحانك يا رب. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب.
والعيون تدمع والقلوب تخشع. زدنا مولانا. الله الله. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر. سبحانك يا رب. تكبير. الله قادر على كل شيء، قدير على كل شيء، بقدرته على كل شيء. يغفرنا يا ربنا على بقدر كل شيء. ما شاء الله. إنه على رجعه لقادر. الله. يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر. الله. ما شاء الله. والسماء ذات الرجع. سبحانك يا رب. والسماء ذات الرجع. والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل. ايوه. وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا. وأكيد كيدا. وأكيد كيدا. فمهل الكافرين